السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم على ما يرام. اليوم اعزائي المشاهدين جبت لكم بغرير كيجي غزال ما شاء الله كما كتشوفوا. ها هو مفشفش ودرتو بثلاثه النكهات، ثلاثه اللوينات. الا بغيتو الطريقه باش كنحضر هذا البغرير اللي كيجي ناجح 100%، تابعوا معنا اعزائي المشاهدين الفيديو من الاول حتى الاخر، وديروا طبقوا هذاك الشيء اللي قلت لكم. الا بغيتو تحصلوا على بحال هذا البغرير وان شاء الله ما غاديش تندموا الا جربتوه بهذه الطريقه. فرجه ممتعه. كما شفتوا هنا اعزائي المشاهدين شديت الكاس ديال العنبه، وهذا عبرت به 2 كيسان ديال السميد الناعم، يعني السميده رقيقه كتكون عندها جوده مزيانه. نفس الكاس قلنا عبرنا 2 كيسان ديال السميد الناعم وكاس ديال الطحين او الدقيق الابيض حتى هو يكون ديال الحلويات. عندي هنا معلقه كبيره ديال الخميره فوريه، عندي معلقه ديال سكر حبيبات او سنيده، عندي هنا قبصه ديال الملح، عندي هنا الملونات الغذائيه بنكهات مختلفه، عندي هنايا هادي ديال الفخاز، هادي ديال الحامض، وعندي هنا كما شفتوا واحد الساشيه ديال الكاكاو. اسمحوا لي كتقلبهم. يلا عاود قلبتهم. كما قلت لكم النكهه ديال الحامض، واحد شويه ديال البغرير غادي ندير فيه النكهه ديال الحامض، واحد شويه اخر غندير فيه الكاكاو، ونصف اخر غادي ندير فيه النكهه ديال الفخاز. هنا اعزائي المشاهدين اول حاجه وعندي الماء دافي بطبيعه الحال. اول حاجه هنا اعزائي المشاهدين غنشد هاد الخميره غنضيفها مع شويه ديال الماء، نخليها تطلق فيهم باش تجيني ساهله ملي يكون كنخدم المكونات الاخرى. عندي هنا هذوك 2 كيسان ديال السميد الناعم والكاس الاخر ديال الدقيق، غنشدهم غنغربلهم مزيان. انا ديجا مغربلاهم ولكن نعاود نغربلهم ونتلاقاو باش نكملوا الفيديو ديالنا. هنا راني غربلت هذيك السميد، وبالنسبه للدقيق حتى هو راني كنغربل فيه. نكمل معكم. هنا الخميره الفوريه راني خويت فيها الماء يا ربي، درت تقريبا كاس ديال الماء حيت هو غنعجن به حتى داك الكاس داخل في الخليط. نكمل التغربيل ونكمل لكم الشرح ديال الطريقه. هنا من بعد ما شديت الكميه اللي حطيت وجدت غربلتها كامله. بالنسبه لكم راه يمكن لكم تضاعفوا المقادير، الناس اللي كيبغيو كميه مضاعفه يمكن ليه يضاعف المقادير. انا بالنسبه ليا هنايا درت داكشي اللي غادي يكفيني باش ما يبقاش ويضيع. يعني الا درتو 2 كيسان ديال السميده وكاس ديال الطحين يمكن لكم تضاعفوهم، ديروا 4 كيسان ديال السميد و2 كيسان ديال الطحين، غير هو الماء حتى هو غادي يضاعف. بالنسبه لي انا هنا غادي نستعمل 3 كيسان ونص حتى ل 4 كيسان. المهم كتبقى مساله ديال الماء على حساب الجوده ديال الطحين اللي عندكم والجوده ديال السميد الناعم. انا هنا غادي نحط النواشف كامله هنا ونخدمها هنا درت معلقه ديال السكر حبيبات
معلقه ديال، ماشي معلقه، القياس ديال الملح، حيت الملح كتبقى مساله ديال الاذواق. غنخلطهم شي شويه هكا بالفواح حتى تنسجم ليا العناصر كامله. ليا دابا من بعد ما خدمت دوك العناصر اللي قلت لكم هنا ديال السميد والطحين وداك العاشق الكبير ديال السكر حبيبات والملح، الخميره ديالي انا دابا كنحركها كما قلت لكم. درتها في واحد الكاس ديال العنبه ديال الماء دافي، انا غنصبها هنا. درت كاس سكيفي، غادي نزيد 2 كيسان صغيرين باش يكون ليا المجموع اللي هو 3 الكيسان، وغادي نزيد واحد النصف اخر اللي هو 3 كيسان ونص، وغنخدمو مزيان. نشوف الى خاص مازال الماء غادي نوصلو حتى ل4 الكيسان، ما خاصش الماء غادي نكتفيو ب 3 الكيسان ونص. انا غادي نخدم هذا الشيء، هذا الخير غنخدمو مزيان تنسجموا لي العناصر باش نقول لكم شحال كفاني ديال الماء. نحط باش نخدم هذا الشيء مزيان. انا اعزائي المشاهدين كما قلت لكم 3 الكيسان ونص كفاوني ديال الماء، هما اللي خدموا ليا، حيت كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين اللي ما كيشربش. انا دابا هنا 3 الكيسان ونص ديال الماء دافي، 2 كيسان السميده رقيقه، كاس ديال الطحين او الدقيق الابيض، و3 الكيسان ونص ديال الماء اللي كفاوني فيه. المرحله المواليه هو ان غادي نشد هذا الخليط، غادي نديرو في الطراب الكهربائي، نخدمو مزيان مزيان. كما كتعرفوا ضروري هذه المرحله باش يصدق لينا البغرير، ضروري خاصنا ندوزوه في الطحال الكهربائي. وديك الساعه نكمل معكم الفيديو ديالنا. سمحوا لي هنا تلفاتني واحد الكيك كنت حاطاها في الفران. المهم دابا غادي نشد شغلوا البغرير ديالي، غادي ندوزو الطحال الكهربائي. هنا البغرير ديالي كيجي على هذا القوام هذا، غادي نصبو ونفرقوا على 3 ديال الجبيبنات ولا 3 ديال السكيرات. مهم وكل مقدار غنكهو بنكهه من هذوك النكهات اللي كنت قلت لكم، اللي هما الروح ديال الحامض وروح ديال الفريز وشويه ديال الكاكاو. انا غادي ندير هذه المرحله ونتلاقى معكم في الاخير باش نوريكم البغرير ديالنا ملي غادي يوجد وغادي يكون صافي كمل المرحله باش ندوزو للطياب. ملي يكون كنطيب نتلاقاو باش نوريكم البغرير. هنا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا البغرير اللي درت بالنكهه ديال الكاكاو ها هو بدا كيطيب. كنصب في المقله ديال البغرير كما شفتوا، ها هو تبارك الله ما شاء الله. وهذا هي البغريره تقريبا طابت. نزولها وندير واحده اخرى ونستمر حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي ديال البغرير اللي بالمذاق ديال الكاكاو. نتلاقاو باش نكملوا باقي البغرير اللي عندنا. هانتوما اعزائي راني خويت وحده اخرى، صبيت وحده اخرى، ها هي شتيو تبارك الله كيفاش كتثقب. هي
ها هي حتى هي الاخرى قريبه طيب. ها هي صافي بقات واحد شويه، نشوف ونحيدها حتى هي. المهم ما خاصهاش تبقى لينا. كنشوفوا العجين شتيو مخرج تبارك الله ما شاء الله. هنا اعزائي المشاهدين البغريره اللي بالنكهه ديال الحامض، ها هي حتى هي. وما نقولش لكم ريحه الحامض دابا طالعه من داك الشيء الرفيع. نكمل الكميه ديالي ديال هاد النكهه ونتلاقاو باش نشوفوا الكميه الاخرى. هادو اللي بالنكهه ديال الفخيز حتى همايا راه هما تبارك الله كيطيبوا ما شاء الله. نكملوا نتلاقاو. وكما كتعرفوا اعزائي المشاهدين ديما البغريره الاخرى ما كتصدقش مزيان، شاطيه شويه من هكا وشويه من هكا ودرت هاد البغريره اللي عندها جوج الوجوه. البغرير ديالنا بثلاث نكهات وثلاث الالوان. ها هو هذا وجد كيجي مفشفش ما شاء الله، غزال متقب كله وساهل. هذا هو البغرير. حتى هنا تنقول لكم اعزائي المشاهدين كنتمنى تاني الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الفيديو وعجبتكم الطريقه باش حضرت هذا البغرير ديروا لنا لايك، بارطاجيو الفيديو ديالنا بين الاهل والاصحاب والاحباب. فرجه ممتعه. تلاقاو فيديو اخر بحول الله. حتى هنا تنقول لكم بسلامه الى اللقاء وشكرا على حسن تتبعكم.